السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرسي حديد قديم قوي ومصد جدا. الفرشة والألوان كفيلة إنها تغيره وتجدده وتعمل منه تحفة جديدة. سيبي خيالك وارسمي اللي انت حباه، بس ما تنسيش الأول صنفري الحديد المصدي ده ودي طبقة برايمر واشتغلي بالفرشة والألوان. وبعد ما تخلصي الرسم اللي انت حباه ابتدي بعد كده ادي طبقة حماية، رشيت دوكو سبراي شفاف عشان اعمل حماية ويرجع الكرسي بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه. بقى ترابيزة تقديم حلوة قوي. اتمنى الفكرة تكون عجبتكم واتمنى وجودكم معايا في القناة. دعمكم للقناة هيسعدني جدا. دمتم بخير.